من تجين انت وصاحبتك، يعني لا تقضوها سوالف، لا تقضوها بس اي والله البارحة فلان تعبني البارحة، اي البارحة سويت اكل هواية، اي والله سهرت البارحة ويا الجهال. يابا هي قاعة مو مال سوالف، يعني هي جايين انت وصاحبتك تمرن وطلعي. يعني البارحة والله سال بنيه غشتنا من هنا تقول لي والله كابتن 3 ساعات 4 ساعات، ماكو هيج تمرين. يابا ايش عندك انت؟ شنو بعد اقول لك شغله، شاركهم من القاعة احسن لك، شاركيها على مود تبقين يمها، على مود هم القاعة تصير الك وهم تجي نسبه الك. ماكو هيك يابا تبقين 4 ساعات، ايش عندك؟ ومشاركة بقاعتي مشاركتها تمرين كلها ساعة ونص ساعة، تمام؟ ماكو 4 ساعات، روح عمي ساعة ونص، فد مو 4 ساعات، ماكو هيك. ومن تجيك ويا صاحبتك لا تخليها تسولف وياك، قول لها يا ام فلانه احنا جاي نتمرن ما سوالف، هي اكو تليفون بالبيت موجود، اكو بالبيت احنا نقدر نسولف بالبيت، تعال يمي اقعد بالبيت نسولف، مو بالقاعه، احنا قاعد نتمرن نريد نستفاد، مو صح لو لا؟ يعني انت بطل شك كبراتها وهسه احكيها او تجي ورا شهر والله كابتن اشوف وزني ما نازل، وزني وقف، كابتن النظام الغذائي مو شيء، والله كابتن هذا المنحف يعني ما والمني، مو ادري بيك انت سخته، ادري بيك انت وحده هسه احكي انت وحده فاشلة، انت وحده ما بيك خير، انت بس ما سوالف، بس ما الشقة، بس ما الاغاني، تطلعين يوتيوب بالقاعه وترقصين وياها، ماكو هيك. انت جاي تمرنين لو جاي ترقصين لي؟ جاي تمرنين لو تباعين اغاني؟ تمرني عمي، تمرني، عوف التليفون، تمرني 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 يا ناس، اصيح بعد، تمرني تمرني، مو مال تليفون، مو مال شقه، مو مال سوالف، انت جاي تمرنين تنزلين وزن على مود جسمك يصير حلو، تمام؟ على مود هذا كرشك، وهسه احكيها ها عيني تنزلين وزن، تمام؟ يعني انت شلون تحيري لي باليوتيوب وبالسوالف التعبانة؟ حيري لي بالرياضة، احترم نفسك، احترم صحتك، ام حلو قوم راس شك كبراته وكل شيء ماكو، خلنا نطش اكل وطب منا طلع منا، وبالتمرين كل شيء ماكو، نفس الثوله.